Voilà, il y a l'enregistrement, il a été démarré. On va commencer. Comment créer deux formulaires d'ajout. On a créé le premier formulaire, comment ajouter un salarié, et un formulaire pour ajouter un service. Donc, on a deux formulaires. On a un formulaire pour ajouter l'importance de l'accédant et une formulaire pour ajouter une accédant. C'est bon? On va commencer. Pour ajouter maintenant l'importance, je vois l'importance, je nous fais la table de l'importance. La table d'importance fait deux colonnes, ça veut dire deux types de données. Le premier type, l'ID de l'importance, c'est un numéro automatisé. Donc, ce n'est pas obligatoire de créer un formulaire pour l'ajout. Par contre, l'importance de l'accédant, نقدروا نزيدوا ليه نديروا عليه واحد فورميلير بور لاجو مزيان. بور كريي قلنا كنمشيو دائما هنا كريي اي نمشيو لاسيستون فورميلون فيرميو هذا. فوالا اسيستون فورميلون. الطابل اللي بغيت نخدم عليه انا شنو هو طابل دامبورطونس. فوالا شنو بغيت نكريي انا هاد امبورطونس اي فوالا جاجوت امبورطونس suivant et voilà colon simple suivant titre ندير انايا titre ديال هذا الفورميلير ديالي جو كريي انا فورميلير فوالا هو فورميلير d'ajout importance accédant. Et voilà, terminé. وديعطينا formulaire ديالي et on va modifier les informations اللي كنا كنموديفيوهم dernièrement. هو l'entrée ديال لي دوني on change sur oui. نحيدو وندير نقاد واحد شويه ديال لا ميزون فورم ديالنا نحيدو هاد لو سيليكتور ديال à gauche etc. Voilà, نمشيو لمود création. Mode création, voilà. Formulaire, شنو عندي هذا barre de défilement, Ici, voilà. Non, on vérifie. Voilà, وتحيد. Voilà, بالي هذا barre de défilement مزال. Mode création. Créer, voilà. Barre de défilement vertical, aucun. Et voilà, ajouter نقدد تشتغل هاد لا زون كاملة باش تخدم. ونجيو في الميليو. كما شفنا البارح ندير عليها واحد لو بتي ميزون فورم. فوالا سيليكسيون كليك على فورما. فوالا اون فا شوازير مثلا واحد البوليس واحد لاطاي ديال البوليس مثلا ولا واحد ولا لا كولور اللي بغينا مثلا واحد لا كولور اللي هو بلو فونسي. سي بون. نجيو هنا بغينا نابليكيو على هنا نوتيليزي البانسو. فوالا double clic là et on clique ici. Ça fait, désactive le pinceau et on va
نجستيو لا فورم ديال هاد. Après, on a l'entrée des données. L'entrée des données, cliquez ailleurs, formulaire, données, entrée, données, voilà, et je valide. Oui, c'est bon. Je vérifie. Voilà, on va encadrer مثلا هذا باش يبان لي هذا l'emplacement ديال l'écriture. Voilà, format. Couleur de bordure, voilà. Couleur de bordure, نديرو عليه واحد لا couleur مثلا. Voilà, une bleu foncé. Voilà, هو لا bordure ديالنا كيبان لينا فين غادي نكتب هادي. نكتب لاكسيدون. سي بون؟ مزيان. كتبقى لي ديك لو بوطون ديال الفاليداسيون اي فيرميتور. غادي اجوتيها نمونتي هاد ليسباس اللي عندي هنا. كنا سوا نكوبيها من هاد لي فورميلير اللي هما ديجا كريي ولا نعاود نكريوها دابا ازيرو. فوالا كنجي كرياسيون ونشوازي هاد لو بوطون هذا اللي فيه هاد 3 اكس ونكليك مثلا كليك هاد الفورميلير ديالي هنا وكيعطيني فوالا شنو بغيت. هاد الفورميلير il agit sur quoi? Il agit sur le formulaire. هاد لو بوطون شنو غيدير؟ il va fermer un formulaire. فوالا لي كوند اللي غادي تكون عندي في هاد لو بوطون هذا لي كون سوا دير واحد ليماج دير عليها باركورير سوا دير هاد ليماج اللي عنده هو هنايا ولا دير غير لو تكست مثلا فيها. دونك انا ندير مثلا غير لو تكست نسميها مثلا فاليدي فيرمي. C'est bon. Suivant. نسميو هاد البوطون ديالنا باش يبان لينا منين بغيت ندير شي موديفيكاسيون يبان ليا انا ديال هاد لا كوموند ولا هاد لو بوطون هذا. فوالا كوموند نسميو مثلا فاليداسيون et voilà je termine. C'est bon. بغيت نديرو تا هو في لا ميم طاي اللي عندي في ليكريتور ديالي. تو سامبلومون جو كليك هنايا فورما بانسو اي فوالا هو في الميم طاي في الميم فورم. يبقى لي غير موديفي هاد ليسباس باش يبان لي مزيان. فوالا نشونجي ليه هاد حيت ما غاديش يبان. فوالا شوفوا باش تاكدوا كرياسيون ولا تبان لي بحال عندي غير كريتير هنايا ما تبانش بحال شي بوطون. سي بون نديرو لها واحد لونكادرومون هنايا باش تبان ليا. فوالا نجيو فورما هنايا كولور ديال لا بوردور. فوالا كولور دو بوردور ونزلو شي كولور مثلا نديرو هذاك بلو فونسي اللي درنا قبيله هذا اي فوالا جافيش. سي بون دابا هنا نجي اون فا فيريفي اونغوجيستريو هاد الفورميلير ديالي فيرميوها. فوالا نجيو مثلا لامبورطونس اللي عندي انا شنو عندي هنايا؟ عندي هنا 3 امبورطونس اللي كاينين. فوالا كاين عندنا بينان مويان اي غراف. اجوتي مثلا واحد لامبورطونس اخرى ديال لي زاكسيدون مثلا تري غراف. سي بون très grave, on va l'ajouter. Voilà, je suis au formulaire de ajouter l'importance et je valide. Et tiens, grave et valider. Je clique sur le bouton valider et fermer. Voilà. Je vérifie actualiser les données. Voilà, actualiser. Tout simplement, quand je clique sur actualiser les données, il va y aller. Ou là, je ferme le table d'IA ou là, tout simplement. غادي يبان لي هذا très grave. On a ajouté une autre importance. مزيان.
هذا بالنسبه لطاب دامبورطونس. قال لي طاب اخر اللي هو طاب d'accédant. Voilà, table d'accédant fait plusieurs informations. l'ID ديال l'accédant, la date, l'heure, la durée, l'importance et le matricule. Voilà, je ferme. On va créer, maintenant, je vais créer assistant du formulaire. شنو بغينا table à accident. شنو غادي ناجوتي حنا لايدي د لاكسيدون بويسك لايدي داكسيدون سي ان نيميرو اوتوماتيك اللي هو كي لاكسيس اللي كياجوتي اوتوماتيكمون دونك ما غاديش تخدم عليه. دونك غادي نزيد لا دات لا لور لا ديوري. فوالا لايدي د لامبورطونس ما يمكنش ليا نزيد انا ايدي دامبورطونس لان ايدي دامبورطونس غادي نزيدوها كما زدنا الحصه اللي فاتت كما زدنا اي دي سيرفيس بالنسبه للسالاري. هنا غادي نزيدوها بواحد الليست ديالهم دونك ما غاديش نزيدوها نقصوها هنا من بعد ماتريكي اللي هو ديال السالاري حتى هو يمكنش نزيدو بويسك انه سي الكلي بريمير ديال نوتر طابل حتى هو غادي نزيدو بان ليست ديالهم. فوالا بقاو عندي غير هاد الثلاثه اللي اجوتيهم. فوالا سامبلومون شنو هذا فورميلير. ها هي formulaire pour نديرو غير formulaire d'ajout accédant. Accédant, c'est bon. Voilà, je termine. Et voilà هو الفورميلير ديالي. دابا ديجا شفنا كومون اونليفي هاد لو سيليكتور هذا وهاد la mise en forme. Donc, on va rapidement jouer. Voilà, on va jouer votre création, le sélecteur de l'animation format, afficher le sélecteur à haut. Maintenant, on va الشيء اللي عندي انا هنا. Deuxième, mise en forme, format. On va choisir le bleu foncé. Pardon. Le foncé بالنسبة لهذا. Et on a pinceau. Pinceau لهذا. لهذا. Là. Voilà. Et voilà. مزيان. On désactive le pinceau. On désactive le pinceau là. On va commencer.
on va modifier la mise en forme. Les RND. Voilà. Augmenter la taille de هاد les caractères pour باش يبان لي le texte ديالي كامل. Voilà. من بعد نجيو الموديفيكاسيون ديال لي دوني. ها هي formulaire et on cherche données, entrée de données, entrée de données, oui. C'est bon. On vérifie maintenant. Création, affichage, mode formulaire et voilà. Toujours هاد لي كارو باش يبانوا لنا اجوتيهم بالقدهم هذا فورما هي couleur du bordure. نديرو واحد الكولور فونسي ميم شوز بالنسبه لهذا couleur du bordure et couleur du bordure. Voilà هما اللي عندنا هنايا سي بون. كنجي لهنا فوالا هنا ديجا هذا ستاندارد فوالا مزيان. كنهز لا دات اللي بغيت فوالا هنا. اي هنا عندي ان بتي بروبليم. هنا عندي لور ماشي لا دات. هنا عندي لور سي با لا دات. دونك بور موديفي هذا لو بتي بروبليم غادي نجي لهنا مود كرياسيون فوالا. هذا دابا بانوا لي مقادين شويه. عطيونا بتي بو واحد ليسباس. باش نقادو هاد هادي اللي عندي انا هنايا فوالا. عندي لور داكسيدون. نجيو لي دوني غنجي نكليكي عليها لا دوني ونجي هنايا فوالا. باردون شنو عندي هنايا افيشي دو سيليكتور فوالا. افيشي دو سيليكتور دات غادي ندير ليه جام باش ميبقاش يتافيش هنايا فوالا. جو فيريفي ماتنون عندي فوالا. هنا هو ما عنديش لا دات مزيان. نجي نقاد حاجه اخرى باش نقادو يعني يكون عندي اون فورم ديال لا. نجي لهنا طوني ماسك دو سيزي ونجي نعزل ان ماسك دو سيزي يكون عندي على شكل ديال لي زور. يعني غادي نعزل شكل ديال لي زور. ها هي ثم غادي يكون سوايع اي دقائق فوالا. جافيش فوالا. هو اين فوا يبغي يكتب ليا عنده فورما ديال لي زور اي لي مينوت. لا ديغي خلاص راه سي ان نومبر يعني غادي يعمر داكشي اللي عنده في لا ديغي اكسيتيرا صافي. دونك بقاو لي جوج ديال لي زانفورماسيون اخرين اللي مازال ما زدتهمش هما بقات ليا لو ماتريكيل اي لاي دي ديال لامبورطونس دو لاكسيدون. مزيان. لامبورطونس دو لاكسيدون قلنا غادي نزيدوها بإن ليست دي رول فوالا. نجي لهنا une liste des renoms et j'ajoute l'importance de l'accès. Voilà. Je n'oublie pas la table d'importance. Je n'oublie l'importance. Je vais l'ID d'IA. Suivant. J'affiche avec l'ID d'IA
ديال الطابل دامبورطونس. دونك غادي نكتفي غير بزامبورطونس ديال لي زاكسيدون سويفون. هاد لو ستوكاج فين غادي يستوكي ليا هاد لا فالور اللي ستوكا ليا في اي دي دامبورطونس في هاد لا كولون هاد. فوالا سويفون اي نموديفي هاد شنو عندي انا نسميها مثلا. عندي انا هادي ستان ليست دي رولون ديال لامبورطونس. هي ليست l'importance. Terminé. Et voilà. Et je déplace de la liste, mais je vais dire. مزيان. شنو اخر عندي لو صالير. غادي لو صالير حتى هو غادي ناجوتي اون ليست ديال رولون. فوالا او لو صالاري. هنا طابل بغيت طابل سالاري. سويفون هاد الطابل سالاري شنو غادي ناجوتي ليه؟ غادي ناجوتي لو ماتريكيل اي لو نون. مزيان. سويفون croissance دونك ماتريكيل هو الاولاني. هذا الكرواسون شنو كيعني؟ الترتيب ديال لي شون. الترتيب ديال لي شون شكون اللي بغيت يبان الاول، واش ماتريكيل ولا لونو؟ حنا بغيت الماتريكيل هو اللي يبان عندي. بحال يبان عندي الماتريكيل في هاد لا كوتي اي لونو في هاد لا كوتي. سويفون فوالا كولون كلي كاشي. كولون كلي كاشي ديال الطابل سالاري دونك ايفيدامون هو الماتريكيل ديالو. فوالا غادي نخلي الماتريكيل تافيشا. سويفون فوالا شنو بغيت انا لو شون ديسپونيبل هو لو ماتريكيل. فين بغيت نستوكي غادي نستوكي ليا في الماتريكيل لو شون ماتريكيل. سويفون ونسمي هاد ليست دي رولون نسميها مثلا ليست ديال لي سالاري. اي فوالا انا اجوتيتها جافيش هاد مونفورمي. فوالا ها هما. فوالا نقادو لهم حتى هما هاد الميزون فورم ديالهم باش يبانو بحال هذا. مود كرياسيون. نجيو هنا فورما لو بانسون. نكليك دو فوا. فوالا هنا et voilà on désactive le pinceau, on modifie. Et voilà بقات لي اخر حاجه هو داك لو بوطون تو سامبلومون نمشي شي فورميلير اخرى نكوبي نكولي بلا ما نعاود نعد براسي. كرياسيون كوبي فورميلير ونجي هنا ندير لي كول. فوالا فيرمي هذا الاولاني ندير به هذا اونجيستري. فيريفي كيبان مزيان. لا ليست ديال وي هادو مزيان. هادو ما درناهمش انا نقادهم مزيان ملي فيريفينا قبل ما نفيرميو. فورما ها هي كولور دي بوردور توجور هذا. ممكن نديرو غير لو بانسو يعطينا حتى هو غير سويفون لا ميثود ديال الطرافاي ديالك وصافي. حنا خصنا نقادو غادي يكونوا مقادين مزيان. غير دابا نحاول يلاه سير نقادهم دابا نيت ماشي.
شنو النوع دا ديسبوزيسيون مقادة؟ فوالا سي بون، هي مزيان كتبان ليا. كاع نديرهم انا سو فورم ديال هذا كاو كاع شي عبار ما دي كاو شوف. بور غاردي ليستيتيك وصافي. واش عندي هادي شي طويل شي قصير شي؟ هذا كاع نحيدو لي هاد ليست دامبورطون نديرو حنا غير امبورطونس كاع. سي بون، ها هي مقادة مزيان افيشيو تبان لنا واحد اون بون. فوالا تبان لي داكشي مقاد مزيان، مابانش ليه شي كبير شي قصير شي. سي بون مزيان صافي. اون فا فيريفيو دابا ليست سالاري مثلا. شوفوا عندنا مثلا السالاري فوالا اوغمونتيو ان بتي بو هاد جو كخوا. نو سي بون راه ما باين. مثلا نجيو مثلا هاد الاولاني السالاري موديفيكاسيون. نبداو مثلا السالاري الاولاني فوالا. هو السالاري الاولاني سميتو محمد. انا كنشوف غير السميه، ما عندي غرض بالاخر. بغيت نسبق لونو هو الاولاني في داك لوردر اللي درنا قبيله، نسبق لونو فوالا. كيتكتب لي اختاريت مثلا الاولاني دات داكسيدون، غادي ندير مثلا عنده اون دات، ندخل مثلا اون دات هنايا مثلا دات داكسيدون هي 15 فوالا. اور داكسيدون مثلا 15 لا ديغري مثلا داكسيدون مثلا 3 اكسيتيرا. لامبورطونس فوالا مثلا موين. جو فاليد اي جو فيرم. غادي نمشي لاكسيدون فوالا. اوتوماتيكمون هي الاخرانيه هي اللي غتزاد، ما غاديش تزاد. هي دات داكسيدون درنا لو 15 4 2020 بعد 3 عنده لا ديغي 3 زور. تيب دامبورطونس هو 2 اللي هو موين. اي الماتريكيل اللي هو السالاري محمد عنده ا 22 تو سامبلومون. جو فيرم اي فوالا. انا جو تيرمين هاد لي دو فورميل اللي بقاو ليا. انا اونغوجيستري هذا غادي نصيفطو لكم. J'arrête l'enregistrement.